بالنسبة إلى ضرطة بشير النجفي، بشير النجفي من أصول هندية. باكستان والهند هي دولة واحدة، إداريا ووضعيا قسمتا، وهي بالأصل الباكستانيون هم هنود في الأصل. ولو ترجع إلى السلالات القديمة، كانت هناك فرقة في الهند التي ينتمي إليها بشير النجفي، كانت لا تستقبح الضراط، أجلكم الله وأجلنا، لا يستقبحون، بل كان عندهم القبح في السعال والمخاط والشؤم في العطاس، والضراط عندهم حالة صحية وليست معيبة أبدا. لذلك بشير النجفي ينتمي إلى تلك السلالة، فإنه ضرط ضرطة منكرة وبانت ريحها، فسنقوم ونبين كيف أن نائب الإمام المهدي يضرط هذه الضرطة، وما علاقة إكحاب المرجعية بالموضوع. قال عندما سأله أحدهم عن الاجتهاد والتقليد: أنت من زوج أمك على أبوك؟ الله، أنت لا تستطيع أن تتهمني أو تتقول علي بأنني أقول قولا فاحشا أبدا، والله إني من الصادقين. في حياتي اليومية لا أجرؤ أن أنقل كلمة واحدة على لساني مما ألفظه هنا. تعرف ليش؟ لأني هنا أمارس عملي، أنا أمارس وظيفتي. في حياتي الخاصة تختلف عن ما أمارس وظيفتي. وظيفتي تقتضي أن أعطي وصفا حقيقيا. أنا أسألك، أجلكم الله ورفع قدركم، القحبة لغة، لا تلعب وياي وتجي تقول لي شيخنا أنت تقول اللغة، أنا ما جاي أستنبط حكم شرعي، عندي دليل خلاف هذا، لا تطلعني من الموضوع. القحبة لغة هي فاسدة الجوف، أو القحبة في معناها عوف اللغة. معنى القحبة أجلكم الله ورفع قدركم هي فاسدة الجوف بصورة عامة. أي شيء فاسد الجوف يعبر عنه بأنه قحبة، أجلكم الله. نقلت هذه اللفظة على البغاء لأنه واحد من أفضل مصادق فساد الجوف هو البغاء، وإلا البغاء في الواقع اسمه العهر ولا يسمى قحبة، أجلكم الله. إنما نقلت هذا المعنى له لأنه أحد مصادقه. عرفتوا أخوتي؟ فقولي إكحاب المرجعية إيش سووا؟ الله، بشير النجفي ما أعظم ضرطته، اشتميتوا ريحة الضرطة كالمسك والعنبر، ما أطيب ريح ضرطته. هو ايش قال؟ عظموها. هذا دليل الضعف، ما عندهم دليل. قال شلون دليل يخبل؟ قال أنت من زوج أمك على أبوك؟ الله، هذا دليل الاجتهاد.